السلام عليكم، مرحبا بكم. غادي نشوفوا في هذا الفيديو برنامج رفع الحجر الصحي، سيتادير لو بلان دو ديكونفينمون اللي هضر عليه الوزير الاول الفرنسي ادوارد فيليب امام التجمع الوطني بتاريخ 28 ابريل 2020. نحاولوا نهضروا على اهم الاعلانات اللي جات في هذا لو بلان. بون، فلو بلان دو ديكونفينمون ne sera donc pas le même dans toutes les régions du pays. فهذا البرنامج ديال رفع الحجر الصحي ما غاديش يكون بحال دون توت لي ريجيون دو بيي، يعني وغيكون بطبيعه الحال على حساب، يعني سا ديبون سور لي زانديكاتور ميديكو دون لي ريجيون، يعني على حساب المؤشرات الطبيه ديال كل جهه. Il sera de nouveau possible de circuler librement sans attestation. يعني فتيقول بان ممكن اي فرنسي يسيركولي، يعني يتحرك في ليبرمون بكل حريه، او يعني يسيركولي ليبرمون يتحرك بكل حريه سانز اتيستاسيون، بلا شهاده، ديك الشهاده ديال اتيستاسيون ديروغاتوار دو سيركولاسيون دو ديبلاسمون، يعني بلا شهاده، صوف يعني الا بالنسبه لي ديبلاسمون، بالنسبه للتنقلات ديال اكثر بور لي ديبلاسمون دو بلوس دو 100 كيلومتر، خاصو يكون يعني عنده واحد السبب يعني مقنع، يعني ممكن يديبلاصا، ولكن خاصو يكون ان موتيف امبيريو فاميليال او بروفيسيونيل، اما يكون غادي يتنقل يعني بسبب يعني مساله عائليه، او بشي سبب مهم، او بسبب العمل. يعني هذا هو المساله اللي جات في لو بلان دو ديكونفينمون. تيقول كذلك بان اي تجمع او نشاط في الهواء الطلق، يعني شي حاجه اي تجمع او في الهواء الطلق فهو انتيغدي، وما يمكنش يكون حتى شي نشاط سواء في القاعات الرياضيه او القاعات المغطاه او اي نشاط رياضي بصفه عامه، وحتى كذلك بطبيعه الحال الرياضات الجماعيه، الكره او اي حاجه. بون، وحتى الرياضات ديال الكونتاكت، مثلا دوك لي سبور دو كونتاكت، مثلا هادشي ديال الجودو او اي حاجه اللي فيها الكونتاكت ما غاديش، يعني ما كاينش هادشي. بالنسبه لي بلاج، بالنسبه للشواطئ reste interdite, les plages restent toujours interdites, interdites d'accès jusqu'au 2 juin, يعني قال بان حتى يبقاو ممنوعين لي بلاج الشواطئ حتى لغايه 2 يونيو عاد يمكن يطلقون. بالنسبه للحفلات والمناسبات ممنوعين حتى هما كذلك حتى لو 2 جوان، حتى 2 يونيو. بالنسبه للجنائز غادي يكونوا محدودين في 20 واحد من الحضور، يعني 20 واحد من الحضور. يعني هذا لو بلان دو ديكونفينمون بطبيعه الحال كاين بزاف ديال يعني غيكون تدريجي، هادشي هو غيكون هادشي بروغريسيف. اما الحدائق بالنسبه لي بارك غادي يتحلوا في لي ديبارتمون اللي ما فيهمش الفيروس، يعني غادي يتحلوا بالنسبه للحدائق غادي يتحلوا، ولكن بالنسبه اللي في لي ديبارتمون اللي ما فيهمش هذا الفيروس كورونا. بالنسبه للمكتبات والمتاحف الصغيره غيحلوا مع لو 11 ماي. اما لي موزي، المتاحف الكبيره والسينما وكذلك المسارح والقاعات غادي يبقاو مسدودين، يعني الى اشعار اخر. بالنسبه لي ترونسبور هذه مهمه، بالنسبه لي ترونسبور غادي يكونوا مأطرين، يكونوا بيان انكادري، والتنقلات بين لي ديبارتمون غادي يكونوا لضروره العمل، يعني بور موتيف دو ترافاي، يعني يكونوا التنقلات لي ديبلاسمون اونتر لي ديبارتمون يكونوا لضروره العمل. وحتى المقاعد بطبيعه الحال غادي يكونوا ديال المترو غادي يكونوا جد محدودين. اما المدرسه بالنسبه لليكول والعوده للمدرسه غادي تكون يعني تدريجيه وسو كما قال سو لا باز دو فولونتاريا، بمعنى اللي بغى يدخل ولادو للمدرسه يدخلهم، واللي ما بغاش خاصو يقريهم في الدار. يعني
هو بالنسبه لي ليسي لي ليسي غادي يبقاو مسدودين، وفي الاخر ديال الماي يعني غادي يشوفوا يعني وغادي يتخذوا واحد القرار بخصوص استئناف الدروس يعني ويشوفوا واش ممكن يكون واش ممكن لي ليسي يستأنفوا الدراسه مع جوان مع يونيو. وهذه مهمه، فالاقسام غادي يكونوا فيهم فقط 15 يعني 15 اليف 15 يعني 15 تلميذ في الماكسيموم. كل قسم يكونوا فيه 15 تلميذ فقط، هذا لو ماكسيموم. وغادي يبداو بالصغار، وبالنسبه للكريش غادي يحلوا حتى هما في لو 11 وغادي يستقبلوا فقط 10 في لو ماكسيموم. يلا يستقبلوا لي كريش يستقبلوا فقط 10 ديال الدراري. بالنسبه للدراري اللي قل من 3 سنين كما قال بلا ما يديروا الكمامه، بلا ما يديروا هادشي ديال لي ماسك. وبالنسبه لي ماتيرنيل غادي يبداو حتى هما مع لو 11 ماي، وحتى البريمير. اما 6 و 5 غادي يبداو في لو 18 ماي، في 18 ماي. بالنسبه لا ريوفيرتور دي كوميرس يعني اعاده فتح المحلات التجاريه، لا ريوفيرتور تو لي كوميرس كما جا في هذا لو بلان، تو لي كوميرس excepté les cafés et les restaurants peuvent rouvrir dès le 11 mai. فكل المحلات التجاريه اي نشاط تجاري ممكن يبدا، ممكن يخدم في ال 11 ماي excepté ما عدا لي كافي اي لي ريستورون. بالنسبه لي كافي اي لي ريستورون يبقاو مسدودين، حيت بطبيعه الحال تيتجمع فيهم واحد العدد كبير ديال الناس. بون لي مارشي peuvent être de nouveau autorisés. بالنسبه للاسواق يعني ممكن هما غادي يحلوا بطبيعه الحال si les autorités s'assurent que les mesures de distanciation sociale sont garanties. غادي يحلوا الاسواق لي مارشي غادي يحلوا يا تاكدت السلطات بان الناس داروا او الناس البيع والشرايه داروا المسائل ديال لي ميزور دو ديستانسياسيون، وحتى الناس واش داروا بطبيعه الحال لي ميزور دو ديستانسياسيون. يعني غادي يقدروا يحلوا هادشي ديال لي marchés. Les commerces devront respecter un cahier de charges strict avec distance minimale et port du masque recommandé pour le personnel et les clients. غادي يكون بطبيعه الحال لو بور دو ماسك بالنسبه لاي كليان جا المحلات التجاريه خصو يكون داير لو ماسك. بالنسبه كذلك للعمل واستئناف العمل في الشركات خاص يبقى كما قال خاص يبقى لو تيلي ترافاي. بون يعني لا باز الاساس وهو دابا في هذه الوقيته هذه لو تيلي ترافاي. يعني بطبيعه الحال كان ممكن يدار لو تيلي ترافاي، يعني خاصو يبقى او موان كما قال او موان 3 سيمين يعني من مورا هذا 11 ماي. وغادي تبقى الخدمه بارسيال جزئيه، بمعنى شي خدام في الدار شي خدام في مكان العمل. وهذا الشيء بطبيعه الحال على حساب هذا الشيء يبقى حتى لو 1 جوان. بالنسبه لو بور دو ماسك يعني تيتسائل الناس واش يبقى هذا لو ماسك كما جا في لو بلان بان لو بور دو ماسك ne sera pas obligatoire، ما يكونش يعني ضروري sauf au collège pour les professionnels de la petite enfance et dans les transports en commun. يعني كما قال بان غادي لو بور دو ماسك n'est pas obligatoire ما يكونش ضروري، ولكن يكون ضروري في لي كوليج بالنسبه لي بروفيسيونيل الناس المهنيين في هذا المجال ديال لا بيتيت انفونس، يعني لي كراش واللي متعلق الامور بالدراري الصغار، وبالنسبه دون لي ترونسبور ان كومون. وبالنسبه لهذا الشيء ديال ترونسبور خاص يكون هذا الشيء ديال لو بور دو ماسك سي اوبليغاتوار، يعني في اي بلاصه فيها الازدحام. هذا هو المعنى. اي فوالا ا تري بيانتو.